والذين كفروا بآيات لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فلا تنسى إلا ما